السلام عليكم، معكم اخوكم عمر، حياكم الله اليوم في فيديو جديد من لعبة ماريو ميكر. طبعا هذه الحلقة رقم 21 من مراحل المشتركين. قبل ما ابدا شباب حاب اذكركم شغلتين. الاولى، هذا الفيديو اهداء واحد من قرايبنا اسمه احمد البدر. طبعا الشغلة الثانية، الله يسعدكم، كل ما طلبت منكم توصلوني 1000 like وصلتوني. اتمنى منكم في هذا الفيديو توصلوني 1000 like. فما بيطول عليكم اكثر من كذا يا شباب، اتمنى تشتركون بالقناة، تضغطون زر ال like، تنشرون الفيديو، اربط حزام الامان، خلونا نبدا. طيب شباب، هذه المرحلة من اخونا الشبح، اعطاني مرحلة كاتب هلا عمر، هذه المرحلة حلوة، هذا الكود، استمتع. طبعا المرحلة لعبوها 68 شخص، عدد المحاولات 713، اللي فازوا فيها 14. الله يستر، شكلها صعبة. طبعا يا شباب لا حد يدقق، ترى وجهي مفقع نوم صح، توني يا ولد صحيت تغديت وعلى طول. قل لحظة، يا هلا وسهلا، هلا بأحسن أحسن أحسن وحوش في الحياة، أخس وحوش في الحياة. أوه معقول. على طول كذا مقالب. ما في إلا هذا الحل، نلعب عليهم. الله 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 الله. يا أخي هذه المرحلة قد مرت علي، أنا ماني مستغربها صراحة. في أكثر من باوزر يا أخي. التركيز مطلوب يا شباب، التركيز مطلوب يا إخوتي الكرام. لا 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 لا. والله لأعلمك يا حيوان انت وياه. ها طيب، طيب checkpoint يا اخ. okay يا سلام عليك. طيب كيف الحين؟ يا سلام حلو، checkpoint، هذا checkpoint. okay حلو. حلو. حلوين في يوشي، معلش معلش مو مشكلة. اها okay. حلو okay يلا. خلاص خلصناها يا حلو. مرحلة يعني حلاوة، يبي لها شوية تركيز كذا. الله يسعدك يا شبح، شبح اي صح. يلا نروح اللي بعدها. طيب اخواني، هذه المرحلة من اخونا بلاك، اعطاني المرحلة كاتب خذ ذي المرحلة حلوة ومن حلوة، بس عشان اساعدك في شيء سري استمتع. طبعا المرحلة لعبوها 99 شخص، فاز فيها 42، عدد المحاولات 479 ياباني. okay ايوه. والله يا دي شكلها صعبة. طيب ماني مسوي شيء، ابشر ابشر ابشر، ابى نط ولا اني مسوي شيء. يلا يا تيس، ركز يا تيس. طيب هو يقول في شيء سري، خلونا نشوف في شيء. طيب في البداية من هنا ولا من هنا؟ okay حلوين. الله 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 الله. اوه. Okay حلو ممتاز. جيب فوز يا مدير، جيب فوز. طيب شباب، قبل ما العب هذه المرحلة حاب اقول لكم على شغلة. احيانا لما ينزل فيديو تلقوني ما ارد بدري، ارد متاخر. احيانا ينزل فيديو وانا ما اكون في البيت، اكون برا البيت، فعشان كذا يصير في تاخير، فالمعذرة منكم. طبعا هذه المرحلة وصلتنا من جدو 1 كاتب. المرحلة حلوة، هذا الكود استمتع. لعبوها 230، فازوا فيها 146 شخص. عدد المحاولات 1363. Okay يا حبيبي، يا الله، هذا لازم تقعد تطامر كذا. عاد في ال P-Switch ذا صعب الطامر والله. اني نطيت يا اخ. Okay بس جلد. طيب اخواني، هذا مرحلة من اخونا حمد الغفلي، كاتب اول مرحلة من تصميمي. المرحلة لعبوها 8 اشخاص، فازوا فيها 2، عدد المحاولات 136 محاولة. نبدأ ونشوف. Kill Bowser، اقتل باوزر. طيب يلا. ممتاز. لا يا حبيبي، لا لا يا حبيبي، لا تاخذها. اهلين. Okay اها. لا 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 لا، شو شو لا، كذا كذا. يعني لازم، يعني فيها. يا حيوان يا ابني، لا اهدى. ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله. لازم اخذ السحابة عشان امشي هنا. Okay ممتاز، اخذنا السحابة يا ولد. لا حول. الله لا لا لا. طب كيف اقتل باوزر؟ Okay يا اخي، لا. شفت كيف؟ والله يا قريب الفوز. يلا عوافي، بدينا يعني نفهم كيف الخطة. ما علي فيه هذا يا رجال، فوز بس خلاص. ما في على طول كذا سريع سريع، ولا تقتل باوزر ولا تجي حتى حوله. حلو المرحلة يا حمد، تستاهل نجمة. طيب اخوان، المرحلة من اخونا عبده، اعطاني مرحلة كاتب السلام عليكم، شلونك اخي؟ عليكم السلام، انا بخير. اتحداك تخلص هاي المرحلة، اذا خلصتها بتكون فنان واسطورة، واذا ما خلصتها بكر عليك الاحتراف. هذا الكود. مجنون ناصر، لعبوها 18، فاز 2. عدد المحاولات 427. شوف Okay. شوف استعداد انطلاق. يلا عوافي. Okay. Okay. ان شاء الله ان بنقدر، ان شاء الله. الله يستر. وي وي وي. حرام يا شيخ. يا ويلي. والله يا عيال تراها مرت علي كذا على عماها. Okay تحت كل قرش. حلوين. Okay. الله الله الله. طيب بعدين ما في شيء يا عيال. ها حلوين. يهو. وش الاستهبال ذا؟ اقسم بالله استهبال يا عيال. الحين تقريبا شوف كيف. لا. Okay. تكفى بالله قول لي الفوز. هذا الفوز قدامك يا ذيب. يا لطيف الطف. يا قهر يا قهر. يلا يا عيال يلا يا عيال تكفون. النهاية. Yes والله جبتها. حلوة. بس انا داري المرحلة يا عيال تجلط. تدرون ليش ما صرخت في هذا الفيديو؟ انا بقول لكم ليش. لان اخوي نايم جنبي في الغرفة، الغرفة اللي جنبي اخوي نايم فيها. اذا صرخت تدرون ايش بيصير؟ الحين اوريكم ايش بيصير. بالضبط هذا اللي بيصير، بيجلدني. طبعا اخواني هذه المرحلة من اخونا مختلف، اعطاني المرحلة كاتب مرحبا اخوي عمر، اتمنى تلعب هذه المرحلة. حلوة، لا هي سهلة ولا هي صعبة. لعبوها 2725، اللي فازوا 1376، وعدد المحاولات 9900 تقريبا. قول بسم الله. Okay. طيب ننتظر هنا يعني مظبوط. حلوين. الله قنبه يا عيال. امشي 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 مع اخوانك. والله المفروض اني ادعس عليه الحين، بدعس عليه واوريكم كيف كذا. فلسفة. حلوين. يلا والله المرحلة كذا جميلة. تغير عنك المعاناة اللي صايرة كانت، اللي صارت قبل شوي. اتوقع هنا ايه مثل ما توقعت بالضبط. ايوه في معلوم، في معلوم. ننزل هنا. الله يعين. okay انا جبت المفتاح، بس هنا بيرجع فوق. رجعوني. Okay okay. والله حوسه يا ولد. المهم خلصنا المكان هذا. ايوه حلوة. اوف هذا نفس حق البداية. ها يلا. ها اها حلو حلو فهمت. في checkpoint بعد. طيب يا عيال ايش الموضوع؟ Okay فهمت الحين. طيب انا كيف اتفاهم مع هذول المصايب؟ المفروض اني اخلي الفطر يا عيال. اوك وي وي. اوه اهدى اهدى اهدى. ايوه الحين الان. وي اوه ليه يا ابني؟ ايش بك يا ابني؟ ايش فيك؟ Okay حلو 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 حلو. فوز. يلا عاد عطنا الفوز. حلو المرحلة كذا خفيفة، تغيير عن الروتين اللي صاير قبل شوي. طيب اخواني المرحلة من اخوي زيكوراي، اتوقع هذا الاسم كذا نطقته صح ما ادري. على العموم كتب لي هلا باوشو العظيمة، والمرحلة راح اوريها. Oh my God اكتب، ترى مو انا اللي صنعتها بس YouTuber مشهور اعرفه. حظا موفقا يا بطل، الفيديو القادم ان شاء الله. Okay والله على حسب الترتيب يا صاحبي، لكن المرحلة لعبوها 245 شخص، اللي فازوا فيها 69، وعدد المحاولات 968 شخص حاولوا فيها. The Hearts Level. Okay. ايوه. لا تقول لي الموت. ما ادري ايش السالفة هنا. طيب اوكي. طيب بعدين يا دلخ العب زين. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الفوز. ايش جابني عند ذا البلية ذا؟ حلو. بس جلد سريع سريع، عندنا ما نتفاهم يا وحش، ما نتفاهم. طيب اخونا هذه المرحلة من اخونا حجي، كاتب اول مرة اعطيك مرحلة، المرحلة فيها تحدي، اعرف انك قد التحدي وراح تخلصها بالتوفيق. لعبوها 120، 18 اللي فازوا، وعدد المحاولات 1023 شخص. على طول. اوكي يا ليتني اخذت معي Speed Switch يا عيال. طيب ممتاز ممتاز ممتاز، checkpoint تكفى. ايش سويت انا يا اخي؟ لا طيب صح. Checkpoint checkpoint، ما احتاجها هذيك ب switch. Okay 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 حلوين. يا بابا Okay جميل. وش الحل؟ Okay لا، وش ذا الحظ يا شيخ؟ لا ما نطيت زي الناس. Okay حلو، اخيرا. اصمد اصمد اصمد، حلو حلو، الفوز الفوز حلو، جبناها يا وحش. نروح اللي بعدها. طيب اخواني هذه المرحلة من اخونا كلاريو، اعطاني مرحلة كاتب اهلا عمر، انا احب قناتك وان شاء الله توصل مليون ان شاء الله، الله يسعدك. مرحلة العبها ارجوك. طبعا 959 اللي لعبوها، اللي فازوا 261، وعدد المحاولات فوق ال 2500. Let's go تايتانيك، يلا. طيب خلينا ناخذ هذا معانا. ممتاز ولا؟ طيب افتح. ممتاز ايوه سلامات. Okay لا اكره شيء في الحياة الموية. لا عرفت جايب لك سمك يطير، كيف سمك يطير؟ ابعدا ابعدا ابعدا، لا اسويكم كنعد انت وياها. ان شاء الله عليك. وهو هو ابي switch. يا حبيبي. الله الله. طيب ممتاز، هنا اخذنا هذه. اهلين، ان شاء الله نلعب احنا. okay نجوت، والله يا عيال اني نجوت. طيب ممتاز، اخذنا مفتاح. هاو هاو هاو، خلاص انت ما انت الحين ما عاد انت مو صديقي يا هاو هاو، قطعنا العلاقة. okay سلام، ممتاز يا اخي، عطني checkpoint. يا سلام اي يا اخوي كذا، يا زينهم الفاهمين. اب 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 الحين. طيب شو السوات مع ذا؟ لا يا اخي لا. لا يا شيخ. لا ممتاز، جلد يا حبيبي جلد. عندكم وردة؟ يلا خش. الله فوز يا عيال، الله يا سلام. هذه المراحل ولا بلاش، هذه المراحل الجميلة. يسعدك يا كلاريو حبيبي. طيب اخواني، هذه المرحلة من اختنا توفي، اعطتني المرحلة كاتبة اخيرا يا عمر جبت لك مرحلة ان شاء الله تعجبك. ملاحظة، المرحلة يبي لها سرعة بديهة، استمتع. لعبوها 14183، خلصوها 3602، مجموع المحاولات 71000. تصميم ياباني، الله يستر. Let's go. مو كان يا عيال استعجلت. ها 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 هو هو. اها ركز ركز ركز، في بلاوي زرق بتلاحقني. طيب ما يمدي ما يرجع، انا حسبت انه يرجع فوق، عرفتوا؟ هو هو. الحين هنا خليك معلق على سهم فوق عشان يتمسك. okay طيب علق. الله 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 اشرد. ايش جابك انت وياه؟ حلوة والله. بس ممتاز. حلوة والله المرحلة يا عيال، حماسية كذا تعطيك طاقة. طيب كأني سمعت صوت باوزر. لا من أول. الحين ممتاز. هنا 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 هنا. لا يا اخي والله نسيت، شوف المفتاح هنا ما انتبهت له. اسرع. حلو ممتاز. لا تجيني بس النار. يا الله يا اخي ليه؟ ليه يا شيخ؟ يا اخي والله نذالة، اقسم بالله نذالة. ايوه الحين البلش هنا. Okay حلوين يا اخي، checkpoint الله يخليك. ايش اسوي مع ذولي؟ انزل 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 انزل. الحين الظاهر انزل تحت. Okay okay حلوة. حلوة، السلامة. جلد يا حبيبي، والله حلوة المرحلة، الله يعطيك العافية. وروح اللي بعدها. طيب اخوان، المرحلة من اخونا ARY30STM، هذا اسمه. كاتب هلا بوشو، احبك وانا احبكم كلكم يا اخواني. عندي لك مرحلة يا وحش، هذه اكثر مرحلة مشهورة في اليابان، تم لعبها في برنامج كوميدي، عاد ما ادري وش ذا. كاتب مرحلة خفيفة بسيطة في تحدي، اذا ما وصلت للفوز او موت او رحت للنهاية خطأ تعاقب نفسك قدامنا. ليش اعاقب نفسي قدامكم؟ مجنون انا. طبعا اللي لعبوها 109,000، يا لطيف. عدد اللي فازوا فيها 52,000، مجموع المحاولات 591,000. نشوف شو السالفة. طيب okay، ما في شيء هنا. اهلين، هلا بالشباب، هلا. الله يلعن ذا الوجوه. يا اخوي طلعتوا ما عاد خلصتوا. انا ملقوف، ابغى اشوف كل شيء. تستاهل ملقوف، تستاهل. يوه. طيب وي وي وي. طيب تمام. الله، جبنا أمه يا شيخ. الحين أنت اللي عاقب نفسك. طيب الله يسعدكم، الى هنا نكون وصلنا الى نهاية هذا الفيديو. طبعا تقريبا انتهيت من المراحل اللي عندي. بعض الشباب طبعا راح يجيني في التعليقات يقول يا اخي انا ارسلت لك مرحلة وانت ما لعبتها وما ادري وشو، ترى اللي وصلني اغلبها الكود غلط او مكرر، فالمعذرة منكم حبايبي. الان طبعا تقدرون ترسلون مراحلكم عادي في اي وقت، وان شاء الله اني راح استقبل اكبر عدد من المراحل والعبها باذن الله. اتمنى منكم يا شباب تضغطون زر ال like لهذا الفيديو، توصلونه فوق 1000 like، انتم قدها ان شاء الله. تنشرون الفيديو الله يعطيكم العافية، تشتركون في القناة اللي ما هو مشترك. وفي النهاية أحب أقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وسلام.